اقول لك فهيمه، هسه تتثاوبين قدامي، مو راح يبدي السهرة مال الفيلم. صدق كذي مقابلتني، دروحي جيبوا كباب وعروق. يا معود مليت من طلباتك، تعبت، عوفتي شوي ارتاح. يا معودة صدق كذي راح يبدي فيلم السهرة، وشلون افلام تخبر؟ هاي فيلم هندي، كاهي شابور وكونيفا. كل شيء ما اسوي، لفراشك ونام واني لفراشي وانطمر. ها شلون قهر، شلون قهر، ما حد يداريك بالبيت، وانا باقي بس جلد وشحم. صدق كذب، حتى بالليل طلباتك اوامر. MBC وياكم بالبيت.